ازاي ان انا اقدر اعمل export او اعمل delete او copy من الوورد بتاعي. اول حاجة هعمل كليك على view my words واختار الوورد اللي انا عايز اخد منه copy تانية او اعمله delete او export. هعمل عليه كليك واختار من ال patterns هنا manage. manage هتطلع لي 3 options: copy, export, delete. copy لو انا عايز اخد منه نسخة تانية اهو بيعملي copying the word، فانا بقى عندي 2 words اسمهم creative classrooms وده اسمه الكوبي بتاعه اللي انا ممكن اعدل فيه الاسم. طب ايه تاني ممكن اعمله؟ ممكن اعمله export لو انا عايز ادي الword ده لحد من زمايلي او عايز اعمله sharing مع teacher بتاعي، فبعمله export وببعتهوله في ايميل اهو creative classrooms mc word، هقوله save كده بقى على الديفايس بتاعي. لو انا عملت اي تعديلات اعمله export تاني. اخر حاجة هنا لو انا عايز اعمل الword ده delete، انا مش عايز الword ده تاني واعمله delete وبكده هيتمسح ومش هيبقى موجود من على الwords بتاعتي. هل في طريقة تانية ان انا اوصل لmanage؟ في طريقة تانية انه ممكن اوصل لها من السيتنجز. هلاقي هنا تحت خالص اول ما فتحت السيتنجز word management فيها الاكسبورت والديليت والكوبي. شكرا لكم.